كانت حالتنا فقيرة، كنا أشتغل بقول لك بالفعل عند الناس، أولاد صغار، بعدين يوم كبروا هالولاد الحمد لله الله فرجها. بحب أزرع كل شيء والله، بطاطا، باذنجان، فليفلة، خضرة، سبانخ، بقدونس، بحب أزرع بهالشتوية نوكل ونبيع، لأني أنا من زمان كنت صاحبة الزريع وصاحبة خضار. غير بحياتي العشو مليح الواحد، بزرع خضار، بحب الخضار، بحب الزريعة، بحب أنتج وكلني ولادي وبناتي.